هاي برا، السلام عليكم. برا ندخل في الموضوع ديركت. حصتنا اليوم يا سيدي ما بين بورقيبة وعبد العزيز الثعالبي. هاي جوني يا ساتر عاد. مش نقرأ لكم تاريخكم. به عنا اللي صار في عهد البيات وعهد الاستعمار وكذا. باش نسردوا عليكم يا سيدي تاريخ زوز شخصيات اللي هما عبد العزيز الثعالبي والحبيب بورقيبة، الإله الأعظم لدى الساترة سوا ديزون. يا سيدي، قال لك عبد العزيز الثعالبي تولد عام 1874 وتوفى عام 1944. ده خريج شكون هو؟ اي خريج الزيتونة. به ابن المناضل الجزائري عبد العزيز عبد الرحمن الثعالبي. وفي تاريخه النضالي أول ما أسس حزب اسمه حزب تحرير تونس، وأصدر صحيفة المبشر والمنتظر وسبيل الرشاد. أنشأ الحزب الوطني الإسلامي، دعا فيه إلى تحرير العالم العربي وتوحيده. وكتب كتاب اسمه الروح الحرة للقرآن. وأسس مع علي بشحامبة جريدة التونسي عام 1904. به وبعد أعمل أسس الحزب الحر الدستوري التونسي القديم، مش جديد بتاع بورقيبة. صحبة ثلة من المناضلين: صالح فرحات، محي الدين القليبي، أحمد توفيق، أحمد السقا، علي كاهية، محمود المستيري، والحبيب زويت. به البرنامج متاع الحزب فيه 4 فصول اللي هم إرساء نظام دستوري، والفصل بين السلطات. وما أدراك ما الفصل بين السلطات؟ شارل سيغوندا اللي يقول لك مونتسكيو. إجبارية التعليم، ضمان الحريات والمساواة. ضمان الحريات والمساواة. وبعد مدة بريود بيجي يصير بورقيبة دخل فيه الحزب وقعد فيه بريود. وفي فترة بورقيبة وقتها كان قاعد عندها في الحزب اسمه سي عبد العزيز الثعالبي. هذا اضطر باش يهاجر يخرج لبرا، او هجيته فرنسا ومشى لفلسطين. استقر غادي بريود وعاود رجع. حكم كان في الحبس، تشد 6 شهور. شد 6 شهور حبس. به وبعد رجع على اساس باش يرجع للحزب الدستوري متاعه شويه، يلقى سي بورقيبه ما متلهوث عليه هو وجماعته، صالح بن يوسف والجماعة ذوك. ما نحكيوش عاد على بورقيبة ايش عمل في صالح بن يوسف وفي أحداث الخبز ورئاسة مدى الحياة والتاريخ هذاك. أما هنا السؤال المطروح:
عبد العزيز الثعالبي، بغض النظر عن الانتماء متاعه، سواء كان إسلامي ولا عربي ولا قومي، وتاريخه النضالي حسب بالطبيعة على حسب قناعاته هو، والمشهود به في العالم العربي الكل. المادة الإعلامية السياسية متاع تونس وينهي؟ شنو اللي عملوا بورقيبة قدام اللي عملوا عبد العزيز الثعالبي؟ هو اللي عملوا بورقيبة سوا ديزون عملوا، هو ما عمل حتى شيء، راهو إنسان فاشل لا علاقة بالموضوع. سارقوا من سارقوا معناتها الفكر البورقيبي اللي انتم تنظروا له ولا انتم معناتها تهللوا به، مسروق من عبد العزيز، من عبد العزيز الثعالبي. الا هو ماهوش فكر اقتصاديا، ماهوش فكر، واجتماعيا ماهوش فكر. في العالم، في العالم فما نظريات اجتماعية واقتصادية طرحت، مثل الشيوعية والرأسمالية. الشيوعية المفهوم متاعها الاقتصادي معروف شنو؟ إلغاء الملكية الشخصية وإدراجها في الملكية العامة. والرأسمالية بالعكس. الفكر البورقيبي اقتصاديا فاش شنو يمثل، شنو معناته، شو عمل، شنو الإنجازات العظيمة اللي عملهم بورقيبة ما عمل حد شيء. البورقيبة شنو عمل؟ عمل قال القرآن متناقض، عمل خطابه الشهير وحث وحرض الناس باش يفطروا في رمضان، وزرع البوليسي السياسي، وزرع فكرة الطحين، ابداها مش وعب وانت ماشي. هو شنو العمل؟ ورد الحاشية متاعه وردهم كرز، لا أكثر ولا أكثر لا أقل. وعمل الطبقية العنصرية اللي هو استقوى بها ولا إله بها بين السواحلية والجهات الأخرى. شنو اللي عمله معناه؟ شنو الإنجاز العظيم اللي عمله؟ التعليم كان موجود صحيح بقلة، أما كان موجود في تونس، ونحى القمل من شعورات يا أخي تستبلهوا في العباد ولا شنو نحى القمل من شعورات الناس. ما هو أي حرب ولا أي معناتها استعمار باش يخلف أو باش يخلف أمراض وباش يخلف ضحايا وناس ماتت وناس واحد، وانت تجي تقول لي نحى القمل من شعورات العباد؟ تو كلام هذايا. جيمس وات وما أدراك، ألف ومانيش عارف قداش، 1700 مانيش متذكر بالضبط، عمل الثورة الصناعية. كان تمشي تسأل أي مواطن بسيط عادي في بريطانيا تقول له جيمس وات شكون، وتو يقول لك ما نعرفش. بورقيبة من الأخر باش نعطيها لكم وباش نبسطها لكم، هو ستار الكرز. بورقيبة ومخلفاته من عبير موسي ومن الباجي قايد السبسي ومن غيره ومن غيره، مخلفاته غطاء للكرز، يخدموا به الكرز من الأخر معناه، فهمتني؟ غطاء الكرز باش يطلعوا به لقطات متاع الكروز، أو باش نفسرها لك، باش يطلعوا به لقطات متاع الكروز في المشهد السياسي، لا أكثر لا أقل. بورقيبة هذا نحيوه من مخاخكم، والنهضة هذه تو نجيبوا تاريخها في الحلقات القادمة، تو نجيبوا تاريخها، نحيوها من ريوسكم، نحيوها هذه خمج بورقيبة والنهضة، نحيوه جملة. لا فما لا فكر نهضاوي ولا فما فكر بورقيبي.
يلعبوا لكم بمخاخكم، يلعبوا لكم بعقولكم. اقراوا التاريخ، اقراوا التاريخ. الراجل عبد العزيز الثعالبي كاتب قداش من كتاب، مخك يوقف تقرا له كتبته، مخك يحبس. الراجل سابق عصره، ولا مؤسسة إعلامية سياسية حكيت عليه، ولا مؤسسة إعلامية سياسية حكيت، بغض النظر راني راهو كونتر معناتها الانتماء متاعه. أنا واحد من الناس كونتر الانتماء متاعه. أما ولا واحد باللي يكون مناضل، ما حسبهاش. باللي يكون مناضل ما حسبهاش. ولا مؤسسة إعلامية حكيت عليه، ولا مؤسسة إعلامية سياسية حكيت عليه وقالت عنه هو عن المناضل الفلاني اسمه عبد العزيز الثعالبي، وتاريخه المشهود به اللي يشهد له به عالم كامل، عالم عربي كامل. والملك فيصل وما أدراك، اللي يقول لك معناها ولو وني نكرهه، أما الملك فيصل وما أدراك، وسعد زغلول. ولا مؤسسة إعلامية جبدته وقالت عليه معناتها كلمة. السلام عليكم.